هنتكلم النهارده على المايكرو نيوترينز. ايه المايكرو نيوترينز؟ المايكرو نيوترينز اللي هم الفيتامينز، المعادن والتريس اليمنت. الفيتامينز بتتقسم لنوعين، الفات سوليبل والووت سوليبل. الفات سوليبلز اللي هي بتدوب في الدهون، لازم بيئه دهنيه عشان تمتص، زي فيتامين دي واي وكي واي. دولت مشكلتهم ان ممكن يجي منهم تسمم، لو خدت اوفر دوز هيحصل لي تسمم. ما بيحصلش من الاكل، بس لما باخد فيتامينز عمال على بطال ممكن تسبب التسمم. الووتر سوليبل زي فيتامين بي وفيتامين سي، دولت فيتامينز دائبه في الماء، ده ميزتهم ان هم لا يسببوا اي تسمم في الجسم. بالنسبه للمينرالز اللي هي المعادن، واشهرهم واهمهم الكالسيوم والحديد. يجي بعدهم التريس اليمنتس اللي هي مواد بحتاج منها كميات صغيرة جدا جدا في الأكل بتاعي، بس هي مهمة جدا جدا لأداء الجسم بتاعي، زي الزنك وزي السيلينيوم. هنختار حبة حاجات مهمة جدا بالنسبة لنا دلوقتي ونتكلم عليهم واحد واحد. حابب ابتدي الكلام على فيتامين دي، لأن النهاردة الكلام عليه كتير جدا جدا. أول حاجة فيتامين دي من الفات سوليبل فيتامينز، أو اللي هو محتاج بيئة دهنية للامتصاص. تاني حاجة فيتامين دي موجود بكميات قليلة شوية في الأكل. تالت حاجة فيتامين دي عشان يبقى اكتف أو عشان نمتص منه كميات كبيرة لازم نتعرض للشمس، لازم على الأقل 30% من جسمي تشوف الشمس لمدة تلت ساعة كل يوم. وبالتالي احنا بنشوف كميات ناس كتيرة عندها فيتامين دي قليل في الدم. فيتامين دي ما ينفعش ناخده كسبلمنت كده، لازم نحلل قبل ما ناخده. هي ايه فايدة فيتامين دي؟ زي ما كلنا عارفين فيتامين دي مهم لصحة العظم، هو اللي بيخلي جسمي يمتص الكالسيوم ويترسب في العظم فيكون عندي عظم بصحة جيدة. بس دلوقتي الكلام ان فيتامين دي مهم جدا لصحة القلب، مهم جدا للشرايين، مهم جدا للضغط. وكمان سامعين وفي كلام كتير ان فيتامين دي لما بيبقى مستواه قليل في الدم ده بيأثر على معدل الاحتراق. فاحنا عايزين نعمل تحليل دايما بصفة دورية لفيتامين د في الدم عشان نقدر نحدد الجرعة اللي احنا محتاجينها لو محتاجين ناخد سبلمنت من بره في شكل دوائي. هل فيتامين دي مش موجود في الاكل؟ لا موجود، بس للاسف موجود بكميات صغيره وفي انواع مش كتير قوي. الامثله للاكل اللي موجود فيه فيتامين دي صفار البيض، اسماك المحيطات زي السلمون، واللبن كامل الدسم. بس للاسف الكميات دي مش كفايه لجسمي، يبقى انا لازم اعتمد ان انا اكل منها وفي نفس الوقت اعرض جسمي للشمس. وتاني بننصح نعمل تحليل لفيتامين د بصفه دوريه كل سنه. هنتكلم عن الحديد، والحديد عنصر مهم جدا في تكوين الهيموجلوبين اللي موجود في الخلايا الدم الحمراء. والفانكشن بتاعت الهيموجلوبين ده ان هو بيشيل الاكسجين من الرئه الى الخلايا. لما بيحصل نقص في الحديد ده بيسبب الانيميا. طب ايه اعراض الانيميا وازاي اعرف ان انا عندي انيميا واروح احلل؟ لو حسيت ببروده في اطرافي، لو حسيت اني دايما بدوخ، عندي صداع مزمن، ضوافري بتتكسر، شعري بيقع، كل دي اعراض للانيميا. ومش كده وبس، انا لما هاجي احلل الهيموجلوبين لازم احلل الفيرتين اللي هو مخزون الحديد اللي في جسمي. ايه احتياجاتنا من الحديد؟ اي شخص بالغ محتاج يوميا 8 مللي جرام من الحديد في الغذاء بتاعه. اي واحده بالغه محتاجه حوالي 18 مللي جرام من الحديد في الغذاء بتاعها. ايه المصادر بتاعه الحديد في الاكل بتاعي؟ اهم مصدر طبعا هو اللي موجود في اللحوم الحمراء زي اللحمه وزي الكبده ويليه الطيور. بس مش معنى كده انه مش موجود في مصدر نباتي، لا هو موجود في حاجات كتير غير البروتين الحيواني، بس بكميات قليلة وبجودة أقل. احنا ممكن نزود جودتها وممكن نزود امتصاصها عن طريق ان احنا بنزود الفيتامين سي اللي معاه. يعني الفول فيه كميات معقولة من الحديد بس غير قابل للامتصاص، انما لما حاصر عليه ليمونة الفول يتحول كأنه وكأن اللحمة بالظبط، فيه كميات كويسة من الحديد اللي ممكن جسمي يستفيد بيها جدا. برضه لازم نعرفين ان في حاجات بتقلل امتصاص الحديد، زي الشاي بعد الاكل على طول، زي العيش السن. لما باكل عيش سن بس بكميات كبيره، كميه الرده دي بتقلل امتصاص الحديد من الجسم. في فئات معينه عرضة أكتر للأنيميا، زي السيدات الحوامل، زي الأطفال، زي مرضى التهاب المعدة والقرح، وطبعا الناس اللي عاملين عمليات تحويل مسار أو تدبيس للمعدة. دولت لازم يقيسوا معدل الحديد في الدم
ومخزون الفيريتين بصفة دورية عشان يحافظوا على معدل الحديد في الدم. معلومة أخيرة لازم أقولها لكم، إن ماما طول عمرها بتضحك عليكم، السبانخ ما فيهاش حديد مفيد. مش مهم السبانخ، مش مهم السبانخ، أي حاجة تانية ممكن تفيدكم.